بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كاع لاباس. نقولكم مرحبا بكم في يوميات ام رينا. الزوج تفتح حداك تدير مرحبا يسكو تر ام رينا دقيقه توني متى حدي فجمع شط الحشيش نشربه الحشيش ني بشربه وكذا وكنا نعرف كونجيلاتور نكيني باسكو تسمع خامي وتحملنا رمي يلزمو كل حشيشني راك نار داخل تشد كنا خدمه هكا كني جمعتني سنين كني نخدم كني تولي مثلا كيتني تخدمه اثن شده وثنا راسا كونجيلاتور. هنا كيما تشوفوا يا البنات انا نديركم كيفاش نخبي انا الحشيش تاع الشرب الكزبر والنعناع في الكونجيلاتور باسكو انا مولا بيتي ما يحبش كي نقطع الحشيش الحشاوش الشربه. صافي الطريقه ديالي باش نخبيها هذه هي الطريقه. هنا كما تشوفوا بعد ما غسلت هذاك النعناع وهذاك الكزبر ودرك باش ندير تسريع باش نسرع شويه الامور عليا ما نبقاوش نستناو هذاك الحشيش حتى يتقطع ريتو. نديرو فيها هذه اللي ندير فيها شلاضه ايه في هذه ندير شلاضه هي كتدبيره يا البنات وهي والله العظيم سهله كيما نديرو في شلاضه ديروه والله العظيم غير يجي كيما درتي شلاضه هكا تولي مثقعه تحذي الكزبرني وكذا نعني غير داخل تاكي كوشي نتسرع شلاضه كان باش كني سلكه كنقنا سلكه شغلي تسمو ترجعوا غير مثلا ديثير كلي باش كني ريك كاوير كلي صافي نركني ثقيني باش كني هذا سمستوره غدك سمكو مانينس ديس يسهل هذا كينا كنخدمها نعناع سلكه هذو غلا كي الكزبرني غثرع كيف كنسخ مع النعناع سخ مع الكزبر. يا البنات كما تشوفوا كما درت النعناع ندير تاني الكزبر باش نحيلو هذاك الماء ومن بعد كي تنحيل هذاك الماء صافي يولي نشف هذاك الماء تخدميه به عادي. تما ما نستناوش لا جورني كامل نستناو حتى يتقطع عاودي شوفي نحيه عاودي له طباسه واحده اخرى باش صافي هذه الطريقه تدبيره سهله بزاف. وهنا كما تشوفوا راني بديت وهنا راني حكمت شويه تاع الماء اسمه تاع الكزبر ونزيد له شويه تاع النعناع ومن بعد ندورو بالخيط باش كيفاش نقول لها راح ليا البنات كيفاش نقولوا. وهذه هي الطريقه اللي نديرها انايا نحيلو هذيك اذا كانت حاجه غسلته ونظفتو مي بصح لازم تاني نشوفو باسكو دي فوا يخدع الكزبر تشوفيه بلي خلاص تنحاو هذيك الصفوريه نحينا هذيك اللي فيهم صفوريه مي بصح دي فوا تلقاي في الداخل دقيقه كتولي مثل حدايا نخدم عينه سميتو راه مالكا نقاخذوك تعوض غشويه نقاخذ راه شطو الكزبره دار نوع النعناع لكن باش كتاغ الخيط هي تشد غير كل تبان كل خلنا كتلسه شده الا تنقع دوك شويه كتولي تينك صاصوك زياده نيه الكل مي تنقع دار كل خاص نزيوكا كنا الخيط هذا كتولي مثل الخيطه كينيا اسزيوك الخيط سزيغ الخيط باش كني هذه الشده كنا العاليه ماشي هذه الشده كان باش كودي غلاره داخل مثلا داخل الشربه تلقي تحدين كي نخدم حتى كينيا باش رمضان كاع رمضان كينيا باسكو الحشيش الساعه ويعني تحملنا راه يمكن راك تدمر يهزم صافي تاكي كان يدير لا سوليوشن تفا هكا باش كتزيد الشرباني. كما قلت لكم هنايا البنات راني درتو كما تشوفوا ندير له هذا الخيط كي ندير له هذا الخيط ندور هذا الخيط عليه وكما قلت لكم انا هذه هي التدبيره اللي نحب نديرها في شهر رمضان ولا حتى في كي نطيب الشربه في حتى في ايامات واحده اخرين باسكو عندي الحشيش يما اللي مدته ليا ربي يخليها ليا ويخليها تاج على راسي باش نقطعو نديرو في الكونجيلاتور ما يحبوش كي يجي في الشربه صافي هذه هي الطريقه اللي ندير انايا درك نروح نديرهم ومن بعد تشوفوهم كيفاش خدمتهم هنا كتولي مثلا حداها من شدوك شد حثوك قاعده حثوك ثلاثه دخلت بوشيضينا كينيا
ميرايو تشد غير باش كي سهله مكات ديك الساعه ديال رمضان كينيا. هنا كيما تشوفوا يا البنات انا عندي هذه الشاشيه تاع السكر، كي ندير وحده كيف كي ندير وحده ومن بعد نغلق عليها ونزيد واحده اخرى باش يسهلني كي نحب كي نحب نطيب الشربه صافي تجيني سهله، ماشي ما نفتحش غير نقطع بالمقص. صافي وحده هذيك واحده اخرى تقعد في بلاصتها، ماشي كيما نقطعو من بعد نحي شويه ومن بعد يضربوا هذيك الريح ويتبدل اللون ديالو. من بصح هذه الطريقه لا يا البنات يجي مليح مليح، يجي تقعد الخضوره ديالو كيما نحيته من الطراب يبقى هكذا. ثقيا هكا تسوى متاحها نخدمها في سوفغي داينا هني 6 تيجيت حتى راه كونجيلاتور. هنا كما تشوفوا يا البنات راني خرجت لي 6 يمكن ما على باليش كيفاش نقول لكم بالعربيه، ونروح نديرهم في الكونجيلاتور، نديرهم تاني في شاشي واحد اخر ونخبيهم في الكونجيلاتور. وان شاء الله تعجبكم هاد التدبيره. كيف كنت نعطي حداها ريخ قشاشيه قيت حتى راه كونجيلاتور، وان شاء الله تعجبك تد ليديا كي تفكير ايوا قاثو نحمل راه الحشيش تاقي كان يدير يدي نقولها نونو نحمل راه الحشيش ذاك كتون متى حدايا بعد خما شط الجو كوكتيل ادني نيد الكوكتيل سيغ بنات سنات تشيناتين تيتشيني هنا كيتي زكواغين نيا الله ما زعما كيسقارون سيغ شويه لي فريز سيغ قرصت تمار السكر كني كنتي كنقارن كني كنتي هو كذوامان. هنا كما تشوفوا الماء ندير لكم كيما يقولوا جو كوكتيل. عندي هنا كما تشوفوا عندي لي فريز وعندي تمار حبيبات تاع التمار، وثاني عندي حبه قاروص، عندي ثاني جوج حبيبات تاع تشينا وحبه تاع البنان، وثاني السكر حسب الرغبه والماء ثاني الماء ثاني كي الماء نتوما تحكموا بالماء كيما حبيتو شغل. نتوما اللي تحبوا القوام اللي تحبوا الجو، انا نحبو شويه يكون ثقيل ما يكونش رقيق. وهاد الكوكتيل البنات جاب بنين بزاف انا ما على باليش كيفاش سرقوا لي شربوها كايتي كيما الاخر ما لقاش واش يشرب. يا البنات ما تنساونيش بالجيم ابوني وفعلوا الجرس، وما تنساونيش تاني بلي كومونتير ايتتم ثلاثه حدايا الجيم وكد ابوني وكد لي كومونتير نكوت وفعلوا الجرس. وان شاء الله كنتي تعجبوك لا فيديو يا كينيا، وان شاء الله هاتي لك نقارن خفيفه وظريفه كما قلت لكم يا البنات ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو، والثاني نكون على قلوبكم خفيف وظريف، ونقول لكم في هذا الجو ان شاء الله شهدكم في الجنه، وان شاء الله تجربوه وترجعوا لي بالخبر. على بالي بليك تعرفوا لي جو كاع لي جو هادو ما كاش انسان ما يعرفش لي جو مي بصح هكا لازم نفكروكم بهم سيرتو في رمضان بيسك راه قريب رمضان مليح بزاف نشربوا حاجه منفعه حاجه اللي صحيه نسيو باش ما نشربوش هذوك اللي نشريهم نخدموهم في الدار بحاجه بسيطه نخدموا انا حبه قاروص وحبه تاع تشينا نديرو بهم الجو دقيقه كتسوري مثل حداها توتي تسميره غير داخل قرعه ساقينيه وكيكتني غادي حدايا ان شاء الله تسيم تزرع بلي كسنمتو كلي جويه كيني تورو لا شونو السيناره مي بصح كي لها هي ونكتي دير سميتي سيسن بيسك داك تاع تقريبا رمضان نتي حدايا يلها غادي حدايا تدخل نمسيم تمشي نقسم تر كل لي جوني وكد نتاخذ كد الكازوزني غا خير ويقيس الحاجه خفيفه تاتشينات ساقاص زعما تدخل بسيس لي جو داكا ثاني كسوني متى حدايا سبار د لا بيتزا ان شاء الله هزك كنت تسرسا لا فيديو لا بيتزا يا كيني وكد لو جو يا كي والله مسكت فاكتو تاتي حدايا يسد لو جو كي زيد لا بيتزا وش شاي تدينا في الاختارز في اللاسارز كاميرات تواليم ذاكيني قيمت كنا كنت ديني غاتي حدايا لا فيديو ان شاء الله يتتم ثركاس لي كومونتير وكتجمعوا ابوني. هنا كيما قلت لكم يا البنات الله خرج لو جو لا بيتزا ما عندي ما نقول غدوه تشوفوا لا بيتزا ان شاء الله واليوم راكم تشوفوا في لو جو هذاك. وما تنساونيش يا البنات بالجام ابوني. نقول لكم الى فيديو واحد اخر نقول لكم باي باي وتاني شهيتكم في الجنه وشهاد حتى حدايا ديال الجنه ان شاء الله ما الا يتوحي من يتيني هنا كنت نقسم محمتيه
ودرك نقول لكم باي باي.